بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول جل وعلا: ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. يخبر سبحانه وتعالى أن آل فرعون قد جاءهم النذر وأنهم كذبوا كذلك شأن الأمم التي كذبت قبلهم، فقد ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة يعني قوائم هؤلاء المكذبين، فقال كذبت قبلهم أي قبل قريش وقبل العرب قوم نوح فكذبوا عبدنا لو نوح عليه السلام وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، ثم كان إنجاء الله تبارك وتعالى له وإهلاك هؤلاء. وكذلك قال جل وعلا بعد ذلك: كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. وقال جل وعلا: كذبت ثمود بالنذر وانظر ماذا كان من شأن الله تبارك وتعالى معه. وكذلك قوم لوط الذين قال الله تبارك وتعالى فيهم: كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. وهنا يبين الله تبارك وتعالى في سياق هؤلاء قوم فرعون قال: ولقد جاء آل فرعون النذر. جاءهم النذر النذارات الكثيرة، أولا على يعني لسان رسولهم موسى عليه السلام، فقد أنذرهم عقوبة الله تبارك وتعالى إنهم استمروا على الكفر والعناد، كقول الله تبارك وتعالى أن موسى قال لهم ويحكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. وكذلك قال موسى لفرعون: إني لأظنك يا فرعون مثبورا، أي إذا ظل على يعني كفره وعناده على هذا النحو. والنذر التي أتتهم نذر بتحذير موسى، وكذلك بهذه النذر العقوبات الجزئية التي جاءتهم في الدنيا، كما قال جل وعلا: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون، اللي هو القحط. فإذا جاءتهم الحسنة من الخصب والنماء قالوا لنا هذه نحن نستحقها، وأن تصب سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما استمروا في عنادهم الله يقول: فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. أتتهم هذه النذر من الله تبارك وتعالى أن يرجعوا وأن يعودوا إلى الله تبارك وتعالى، وكان كل ما تقع عليهم نذارة من هذه النذر يعني يظهر العودة في وقتها، ثم بعد ذلك إذا أزالها الله تبارك وتعالى عنهم عادوا وقالوا: يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم الرجز إذا هم ينكثون. يرجعوا مرة ثانية إلى عنادهم.
قال جل وعلا: ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها، بكل آيات الله تبارك وتعالى، سواء كان آياته المتلوة المنزلة على والتي يتلوها عليهم موسى عليه السلام، أو آيات الله تبارك وتعالى. هذه عقوباته، وهذه آية، أمور خارقة للعادة، ضفادع التي تملأ السهل والجبل وتدخل في بيوتهم حتى في أفواههم ويتكلمون، الدم الذي يدخل عليهم في من كل مكان، إذا اغترفوا الماء من النهر وأرسلوه إلى بيوتهم صار دما عبيطا. فأمور عظيمة، كذبوا بآياتنا كلها، عند ذلك لم يفلح فيهم إلا الإهلاك. قال جل وعلا: فأخذناهم أخذ عزيز غالب لا يغلبه أحد، مقتدر قادر على أن يفعل ما يشاء. وكان هذا الأخذ كما قص الله تبارك وتعالى: أخرجهم من بيوتهم في إثر موسى عندما خرج بقومه، ثم إن الله تبارك وتعالى أنجى موسى ومعه، ثم أدخلهم إلى البحر وأغرقهم فيه. فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. ثم وجه الله تبارك وتعالى بعد ذلك الخطاب إلى كفار العرب، قال: أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أكفاركم أيها العرب المكذبون بهذه الرسالة الذين كفروا بهذه خير من أولئكم؟ خير من قوم نوح الذين كفروا وكذبوا عاقبهم الله، وعاد الذين عاقبهم الله تبارك وتعالى، وثمود وقوم لوط وقوم فرعون، هل هم خير منهم؟ خير منهم مكانا أو مكانة أو قوة. كفاركم خير من أولئكم، فلا يصيبهم ما أصابهم بجامع الكفر بين هؤلاء وهؤلاء، فإذا استووا في الكفر فإذا ينتظر عقوبة الله تبارك وتعالى. أم لكم براءة في الزبر؟ أم أن الله تبارك وتعالى قد كتب براءتكم من العقاب في الزبر، في الكتابة عند الله تبارك وتعالى في اللوح المحفوظ وفي مقاديره سبحانه وتعالى؟ هل قد أخذتم براءة من الله تبارك وتعالى ألا يعاقبكم؟ أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر؟ أم يقول هؤلاء الكفار نحن جميع، وهم يرون أنهم أهل قوة، العرب قريش ومن حولها والكثرة كانت ضد هذا الإسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت الذي نزلت عليه هذه السورة لم يكن معه إلا العدد القليل، فيقولون نحن جميعا منتصر، سننتصر على محمد ومن معه ونزيل هذا الدين. فكانوا يظنون في أنفسهم هذا. أم يقولون نحن جميع منتصر، فبشرهم الله بالهزيمة، فقال: سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع، جمع المشركين، ويولون الدبر، يولون أدبارهم ركضا. وقد كان هذا كما أخبر الله تبارك وتعالى في بدر، فإنهم جمعوا جموعهم في بدر لملاقاة النبي صلوات الله وسلامه عليه، وكانوا أكثر من 1000، وكان المسلمون قلة قليلة، لم كانوا حتى ذاهبين لغير معركة، وإنما ذاهبين عير أبي سفيان، ولكنهم مع ذلك لما التقوا بهم أعطوا الكفار ظهورهم للمسلمين وولوا الأدبار، فأسر من الكفار 70 وقتل منهم 70، والباقي ولوا الأدبار إلى مكة هاربين. قال جل وعلا: سيهزم الجمع، جمع الكفار، ويولون الدبر هروبا. وهذا كان لا شك أن هذا إخبار بالغيب، وهو من علامات نبوة النبي صلوات الله وسلامه عليه. فمن كان يتصور أن جمع الكفار هذا القوي العظيم، والمسلمين لم يكن لهم في هذا الوقت سيف قائم يحميهم، كونه الله تبارك وتعالى ينزل هذا في هذا الوقت وحال ضعف المسلمين في مكة، ثم يقع الأمر تماما كما أخبر الله تبارك وتعالى، دليل على أن هذا القرآن من عند الله سبحانه وتعالى. سيهزم الجمع ويولون الدبر. ثم قال جل وعلا: بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. بل العقوبة الشديدة الحقيقية الطويلة، الساعة يوم القيامة، موعدهم لتنزل بهم عقوبة الرب تبارك وتعالى. بل الساعة موعدهم يوم القيامة.
سمي بالساعة لأن له ساعة محددة سيأتي فيه، موعدهم الذي يتوعدهم الله تبارك وتعالى فيه. ثم قال جل وعلا: والساعة أدهى وأمر. الساعة داهية أكبر، وأمر علقم، يعني أن العقوبتها شديدة جدا، أمر من هزيمة بدر. أين هزيمة بدر والعقوبة فيها وهي شديدة ولا شك على الكفار، وفي قتل من قتل وأسر من أسر وكسر نفوسهم، لكن العقوبة التي تنتظرهم في الآخرة أشد من هذا، أدهى وأمر من عقوبة بدر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. ثم بين سبحانه وتعالى يعني عقوبة كل هذه الأمم المكذبة من هؤلاء المجرمين، فقال: إن المجرمين في ضلال وسعر. هذا حكم من الله تبارك وتعالى وبيان. إن المجرمين، كل فاعل الإجرام، إجرام الذنب العظيم والكفر أعظم هذه الذنوب، إن المجرمين في كل أمة في كل عصر ومصر في ضلال عن الحق، ضلوا عن الحق وعن الصراط المستقيم، وسعر في الآخرة، سعير نار مسعرة مؤججة لهم، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. هذه عقوبتهم يوم القيامة، يسحبون في النار على وجوههم، تسحبه الملائكة على وجوههم وهم يعني مكبلون الأيدي والأرجل، ثم يسحب بهذه الصورة يعني المهينة على وجهه عياذا بالله وفي النار. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. وهنا هذا يعني قول يتأتى لهم من الملائكة أو من يتولى يعني عذابهم: ذوقوا يعني أيها المجرمون مس سقر. ومسها أعظم مسيس، وسقر اسم من أسماء النار، وهي قيل إن سقر هي يعني حفرة النار ودركها الأسفل. ذوقوا هذا، ذوقوا مس سقر، يعني عذابها الشديد. عندما طبعا يمسهم ليس مسيس ديت، وإنما يعني يغوصون فيها عياذا بالله. ذوقوا مس سقر. ثم قال جل وعلا: إنا كل شيء خلقناه بقدر. إن الله سبحانه وتعالى منزل هذا القرآن على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم يتكلم عن نفسه جل وعلا: كل شيء خلقناه بقدر. كل شيء خلقه الله، من الذرة الصغيرة إلى المجرة الكبيرة إلى أعمال يعني العباد كلهم، كل شيء إنما هو بقدر، مقدر وقتا وزمانا ومقدارا وكيفية وعملا واستمرارا. كل هذا إنما قد قدره الله تبارك وتعالى. فإن الله قبل أن يخلق الخلق كتب مقادير الخلق يعني عنده سبحانه وتعالى، فلا حركة ولا سكون ولا وجود لمخلوق ولا انعدام له، كل شيء قد كتبه الله تبارك وتعالى وحسبه. فمن هذا كل هذه المقادير التي يخبر الله تبارك وتعالى عنها بأنه لا سيهزم الجمع ويولون الدبر، وأن الساعة موعدهم، وأنها ستقوم، وأنهم سيعذبون، كل هذا قد قدره الله تبارك وتعالى وكتبه. فليس يعني هناك أمر متروك يعني ليفعل في هكذا، بل كل شيء قد أحكمه الله تبارك وتعالى وقدره جل وعلا. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وما أمرنا في قيام الساعة، وكذلك أمرنا أمر الله تبارك وتعالى لأي شيء يريده سبحانه وتعالى، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، بمجرد أن يقول له جل وعلا يعني بالكينونة كن فيكون مباشرة. ويوم القيامة إنما ستكون بأمر الله تبارك وتعالى، وأمر واحد. يعني عندما يؤمر إسرافيل بالنفخ في الصور يؤمر أمر واحد فقط فينفخ فيه، وهذا الأمر يأتي كلمح البصر. وكذلك وقوع الساعة تقع كأنها لمح بصر. وما أمرنا بقيام الساعة الذي يتهددهم الله تبارك وتعالى فيه إلا واحدة كن.
على طول، فيكون الأمر كلمح بالبصر لا يأخذ وقتا يد. ولمح البصر، لمحة البصر هي خطفة العين، يعني خطفة النظر، هذه سرعة يعني قيام ما يريد الله تبارك وتعالى قيامه. وما أمرنا إلا واحدة، يعني لا تتكرر. فإذا كما قال جل وعلا: فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ثم قال جل وعلا: ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ولقد أهلكنا أشياعكم، إشباهكم وأمثالكم في الكفر والعناد أهلكهم الله تبارك وتعالى، هم هؤلاء الذين ذكرهم الله تبارك وتعالى: قوم نوح وعاد وثمود والمؤتفكات قرى لوط وقوم فرعون. وسموا هؤلاء أشياعهم أنهم مشيعون لهم، يعني مناصرون لهم، لأن هؤلاء كلهم وإن افترقوا زمانا وافترقوا مكانا إلا أنهم مجتمعون على الكفر، مجمعون عليه، فكلهم من أهل الكفر والعناد قد أجمعوا على هذا الأمر. فلذلك الله يخبر سبحانه وتعالى بأن يعني اتعظوا من مصير هؤلاء. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر، يعني هل هناك من يتذكر منكم ويدرك يعني قيمة وخطورة هذا التحذير من الله تبارك وتعالى؟ فهل من مدكر، سؤال يراد به يعني حث هؤلاء على أن يعملوا عقولهم وأن يتذكروا يعني ما يعظهم الله تبارك وتعالى به وما يتهددهم به وتوعدهم به سبحانه وتعالى. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر. كل شيء فعلته هذه الأمم في الزبر، يعني أنه مسطر، أن كل أمر مما فعلته هذه الأمم هؤلاء المكذبين قد سطره الله تبارك وتعالى. وكل شيء فعلوه في الزبر، وهو في كتابة الملائكة، وكذلك قبل هذا في اللوح المحفوظ، فإن الله تبارك وتعالى كتب في اللوح المحفوظ كل شيء، كما قال يعني صلى الله عليه وسلم لما سئل عن بدء هذا الأمر قال: كان الله ولا شيء معه وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر كل شيء. وكتب في الذكر كل شيء، يعني قبل أن يخلق الخلق سبحانه وتعالى. وكما قال جل وعلا: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلا في كتاب مبين، كتاب مبين عند الله تبارك وتعالى، وهو هذا اللوح المحفوظ. والكتابة الثانية بعد ذلك كتابة الملائكة التي تحصي على كل فاعل عمله. إن كل نفس لما عليها حافظ، نفس مؤمنة كافرة إلا عليها حافظ، يعني حافظ محصي يحصي أعمالها ويكتبها. وقال جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ما يلفظ من قول، ما يخرج لسانه من قول إلا لديه رقيب عتيد يسجل كلها. والتسجيل كذلك لا شك أنه حتى بخطرات القلوب كما قال سبحانه وتعالى: لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. وقد جاء أيضا أن العبد إذا هم بحسنة فلم يعملها قال الله تبارك وتعالى: اكتبوها لعبدي حسنة كاملة. فإذا هم، مجرد الهم بالحسنة وهو النية والقصد،
فإن الله تبارك وتعالى يأمر الملائكة أن يكتبوها له حسنة كاملة، فإذا عملها كتبت له 10 حسنات. الشاهد من كل هذا أن أعمال يعني كل أحد مسطرة، خيرا أو شرا فإنها كله، وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستطر. كل صغير وكبير مما يعني هو من فعل الأناسي مسطر. ولذلك يوم القيامة يقول الكافر: وقالوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. قال جل وعلا: وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. ووجدوا ما عملوا حاضرا أي في الكتاب، كل مكتوب. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر قد سطره الله تبارك وتعالى وكتبه وأحصاه. هذا هو صفحة يعني المعاندين المجرمين المكذبين. ثم ختم الله تبارك وتعالى السورة بما أعد لأوليائه وعباده المؤمنين، فقال جل وعلا: إن المتقين في جنات ونهر. المتقون في مقابل المجرمين، هناك المجرمين وهناك هذا المتقون. وهذا الوصف والتسمية وصف الله تبارك وتعالى، والله يسمي الأشياء بأسمائها الحقيقية سبحانه وتعالى. أما إذا سمى الناس يعني هذه المسميات بغير أسمائها فلا وزن لذلك، لا وزن لذلك عند الله. وإنما الحقائق التسمية إنما هي ما يسميه الله تبارك وتعالى حقيقا سبحانه وتعالى. إن المتقين عباد الله تبارك وتعالى يعني المؤمنين، سموا المتقون سماهم الله تبارك وتعالى المتقين لأنهم يعني خائفون من الله تبارك وتعالى. والمتقي حقيقة التقوى هي من جعل بينه وبين عقوبة الله تبارك وتعالى، حمى نفسه من عقوبة الله، اتقاها، اتقى العقوبة. واتقاء العقوبة الله تبارك وتعالى لا يكون إلا بالإيمان به وطاعته سبحانه وتعالى. الإيمان الدين إيمان وطاعة، فبالإيمان والطاعة. سئل أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن التقوى، قال له: هل سرت بأرض فيها شوك؟ قال للسائل: هل سرت بأوض يعني شائكة؟ قال: نعم. قال له: ماذا صنعت عندما سرت في هذه الأرض؟ يعني قال: رفعت ثيابي واحترست، يعني احترست إني تضربني شوكة من هنا أو شوكة من هنا. قال له: هذه التقوى. قال له: هذه التقوى، الاحتراز من المعاصي التي بسببها يكون عقوبة الرب تبارك وتعالى. إن المتقين الخائفين من الله تبارك وتعالى الذين جعلوا بينهم وبين عقوبة الله تبارك وتعالى حماية لهم من عقوبة الله في جنات بساتين، جمع جنة. والجنة البستان الذي التفت أغصانه وتشابكت فروع أشجاره. في جنات ونهر، أنهار جارية. وهذه الأنهار أخبر سبحانه وتعالى أنها مختلفة يعني الأنواع، كما قال جل وعلا: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. في جنات ونهر، أنهار. في مقعد صدق الجنة، مقعد مكان صدق، أنه قائم
موجود صادق، وعد من الله تبارك وتعالى أكيد. فالجنة لا شك مخلوقة موجودة، يعني عندما يتكلم الله تبارك وتعالى عنها فهي حق صدق موجود قائم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الملك سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى الملك، وهو الملك على الحقيقة جل وعلا. وغيره ممن يطلق عليه لفظ الملك إنما هو يعني عارية، ملك عاري. وأما الملك الحقيقي فهو لله تبارك وتعالى. فالله الذي يملك يعني الأشياء ملك حقيقي، لأنه خالقها وبارئها والمتصرف فيها سبحانه وتعالى، وهو الموكل بها. وأما ملك غيره فعاري مستعار، يعطيه الله تبارك وتعالى وينزعه منه وقت ما شاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. وملك الله تبارك وتعالى ملك دائم لا ينقطع، فهو الذي له الدين واصبة، خضوع العباد لهم يعني خضوع دائم. وأما غيره فإن ملكه ملك محدود، قد يكون في فترة، في ساعات، في أيام، في شهور، في سنين، وينتهي. فهو عاري وهو منتهي. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. فهو المليك سبحانه وتعالى، الملك جل وعلا على الحقيقة، مقتدر، قادر على يعني كل شيء سبحانه وتعالى. الله على كل شيء قدير. وما ذكر هنا في هذه السورة إيقاع عقوبته بأعدائه سبحانه وتعالى. فالله تبارك وتعالى له قدرة. انظر قدرته سبحانه وتعالى لقوم نوح، عاد، ثمود، هذه بقدرته سبحانه وتعالى أنزل هذا، وبقدرته أنجى عباده المؤمنين سبحانه وتعالى. كذلك ما يتهدد الله تبارك وتعالى به هنا ويتوعد به الكفار، الله مقتدر عليه، قادر على أن ينفذ يعني وعيده في أعدائه سبحانه وتعالى، كما أنه قادر سبحانه وتعالى على إنفاذ وعده سبحانه وتعالى في عباده المؤمنين. وعد الله تبارك وتعالى بعباده المؤمنين أن يدخلهم الجنة، أن يسكنهم إياها، أن تكون على هذا النحو الذي أخبر الله تبارك وتعالى، فالله مقتدر. وقول الله تبارك وتعالى في الجنة أنها عنده سبحانه وتعالى، وذلك أن الجنة في السماء، وأن أعلى الجنة هو يعني سقف أعلى الجنة عرش الرحمن سبحانه وتعالى، كما في قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس، فإنها أعلى الجنة ووسطها وسقفها عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة. فأنهار الجنة تتفجر من وسطها من الفردوس، والفردوس أخبر النبي بأنه أعلى الجنة وأنه وسطها، وأن يعني سقف الجنة هو عرش الرحمن سبحانه وتعالى. فلذلك هنا قال سبحانه وتعالى: عند مليك مقتدر. عندية مكان في السماء عنده سبحانه وتعالى. وهذا حسبك بهذا كرامة من الله تبارك وتعالى أن يكون عباده المتقون عنده سبحانه وتعالى. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من هؤلاء، وأن يجنبنا الزلل في القول والعمل. بهذا تتم هذه السورة العظيمة، سورة القمر. نسأل الله تبارك وتعالى أن يكون قد نفعنا بما فيها من الذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.